الحمد لله لم يزل ولا يزال حيا قيوما عالما قديرا مدبرا سميعا بصيرا ونشهد ان لا اله الا الله وحده لا شريك له له الملك وله الحمد وكبر تكبيرا ونشهد ان سيدنا مولانا محمدا عبده ورسوله الذي ارسل الى الناس كافه بشيرا ونذيرا وصلى الله عليه وعلى اله واصحابه وازواجه وذريته وسلم تسليما كثيرا كثيرا اما بعد فيا ايها الناس ان لكم معالم فانتهوا الى معالمكم وإن لكم رعاية فانتهوا إلى رعايتكم فإن المؤمن بين مخافتين وبين أجل فالقضاء لا يحل الله قالوا به فليتزود العبد من نفسه بنفسه ومن حياته بموته ومن شبابه بكبره ومن دنياه بآخرته فإن الدنيا خلقت لكم وإنكم خلقتم للآخرة والذي نفسي بيده ما بعد الموت من مستقبل ولا بعد الدنيا لا تولد الجنة والنار أعوذ بالله من الشيطان الرجيم وإذا سألك عبادي أني فإني قريب أجيب دعوة الداع إذا دعاني فليستجيبوا لي وليؤمنوا بي لعلهم يرشدون أقول قولي هذا وأستغفر الله لي ولكم أجمعين. الحمد لله نستعين ونستغفر ونعوذ بالله من شرور انفسنا من يهد الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له واشهد ان لا اله الا الله وحده لا شريك له واشهد ان محمدا عبده ورسوله ارسله بشيرا ونذيرا ليس الساعه من يطع الله ورسوله فقد رشد ومن يعصيه فانه لا يضر الا نفسه ولا يضر الله شيئا. اعوذ بالله من الشيطان الرجيم ان الله وملائكته يصلون على النبي يا ايها الذين امنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل على محمد عبده ورسوله وسلم على المؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات وبارك على محمد وازواجه وذريته قال النبي صلى الله عليه وسلم احمد في امتي ابو بكر واشهدهم في امر الله عمر واستغفرك يا عثمان وافضاهم علي وقاتل سيد النساء اهل الجنه والحسن والحسين سيدنا شباب اهل الجنه وحمد رسول الله وصدق رسوله. اللهم اغفر لنا الباب ولده مغفرة ظاهرة وباطنة لا تبارك الله. الله في أصحابي لا تتخذهم غرضا من بالي ومن أحبهم فبحبه أحبهم ومن أبغضهم فبغضي أبغضهم وخير أمتي قبيل ثم الذين يلونهم ثم الذين يلونهم والسلطان ذو الله قد منع عن السلطان لا يتنازل عن الله إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون فاذكروني أذكركم واشكروا لي ولا تكفرون. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. سبح اسم ربك الأعلى الذي خلق فسوى والذي قدر فهدى والذي أخرج المرعى فجعله غثاء أحوى سنقرئك فلا تنسى إلا ما شاء الله إنه يعلم الجهر وما يخفى ونيسرك لليسرى فذكر إن نفعت الذكرى سيذكر من يخشى ويتجنبها الأشقى الذي يصلى النار الكبرى ثم لا يموت فيها ولا يحيا قد أفلح من تزكى وذكر اسم ربه فصلى بل تؤثرون الحياة الدنيا والآخرة خير وأبقى إن هذا لفي الصحف الأولى صحف إبراهيم وموسى. الله سمع الله لمن حمده. الله الله أكبر الله أكبر الله أكبر. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين
والتين والزيتون وطور سينين وهذا البلد الأمين لقد خلقنا الإنسان في أحسن تقويم ثم رددناه أسفل سافلين إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات فلهم أجر غير ممنون وما يكذبك بعد بالدين أليس الله بأحكم الحاكمين الله أكبر سمع الله لمن حمده الله أكبر الله أكبر الله أكبر الله أكبر السلام عليكم ورحمة الله السلام عليكم ورحمة الله اللهم صل على سيدنا محمد اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد اللهم إنا نسألك من خير ما سألك منه نبي محمد صلى الله عليه وسلم ونعوذ بك من شر ما سألك منه نبي محمد صلى الله عليه وسلم وانت تستعان بك فلا ولا حول ولا قوه الا بالله العلي العظيم يا الله بك تؤمن عنا وقرنا اللهم صل وسلم وبارك ہمارے گناہوں کے سبب بدعمالیوں کے سبب یا اللہ تو ناراض ہو گیا ہے راضی ہو جا یا اللہ تم سے راضی ہو جا یا اللہ رضا والے ہماری کو بھی عطا فرما دے یا اللہ تجھے آج نام یا اللہ ہم قسم کی بیماریوں سے چھٹکارا نصیب فرما یا اللہ جو بیماری یا اللہ پھیلی ہوئی ہے یا اللہ ملکوں میں اور یا اللہ جگہ جگہ یا اللہ وہ بیماری پھیل رہی ہے یا اللہ ان سب کو یا اللہ محفوظ فرما سارے جناؤں کو اس بیماری سے پاک کر دے یا اللہ خصوصاً ہم سب کے یا اللہ گھروں میں پریواروں میں محلوں میں یا اللہ اس بیماری سے نجات عطا فرما الہ العالمین یا اللہ اپنی نبی کی سنتوں پر عمل کرنے والا بنا دے نمازوں کا پابند بنا دے یا اللہ ہماری نسلوں کی حفاظت فرما دے ہر سے حصہ فرما دے ہر سے محفوظ فرما دے مرحوموں کی مغفرت فرما دے یا اللہ اس بھائی دعاؤں کے لیے ہم ہدایت مرادوں کو پورا فرما دے بیماروں کو شفا عطا فرما دے قلب کی ہدایت میں پیدا فرما دے یا حق مقدمات میں صحیح فرما دے یا اللہ تمام بیماریوں سے نجات عطا فرما دے یا اللہ ہم کو اپنے نبی کے طریقے پر چلنے کی توفیق عطا فرما ربنا تقبل منا انك انت السميع العليم وتب علينا انك انت التواب الرحيم وصلى الله تعالى على خير خلقه محمد وآله واصحابه اجمعين برحمتك يا ارحم الراحمين برائے کرم سبھی حضرات سنتیں اپنے گھروں میں جا کے پڑھیں تو بہتر ہے انشاءاللہ آپ عمل کریں گے تو فائدہ